السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته chers élèves bienvenue sur votre chaîne بياد مصطفى. اليوم ان شاء الله غادي نشوف معكم واحد ليكزارسيس في الاناليتيك دو برودوي سكالير نيفو بروميير اني باك sciences maths et aussi sciences expérimentales. هاد l'exercice il s'oppose le plus souvent au contrôle donc يتحط بزاف. alors نتمنى ان شاء الله تستافدوا من الكوريكسيون ديال ليكزارسيس. ايضا غادي نصح معاه ثاني واحد ليكزارسيس اخر حتى هو تيتحط في لي كونترول سورتو بالنسبه لي سيونس مات. فوالا دونك ليكزارسيس ها هو تيبان لكم. اي دايوغ هاد ليكزارسيس الله يرضي عليكم هو كاين في هاد لا سيري، انا نبارطاجي معكم هاد لا سيري دونك فيها فوالا ليكزارسيس 1 هذا خاص غير بسيونس مات، ليكزارسيس 2 يمكن يخدموه حتى لي سيونس اكسبيرمونطال، ليكزارسيس 3 اوسي اي دايوغ هذا تا هو نديرو ليه الكوريكسيون، ليكزارسيس 4 هاد ليكزارسيس 4 دونك يقدروا يخدموه حتى لي سيونس اكسبيرمونطال مي في الغالب تيتعطى لي سيونس مات. ليكزارسيس 5 يقدروا يخدموه لي سيونس مات لي سيونس اكسبيرمونطال. ليكزارسيس 6 هو الباس بارتو دونك فوالا. و ليكزارسيس 7 اللي تتشوف فيه هاد لو ديرني خاص بلي سيونس مات تيتعطى لي سيونس مات بزاف داكوغ. دونك يمكن لكم الله يرضي عليكم كيف ما شفتوا في هاد لي زيكزارسيس يمكن لكم تصوروهم وتخدموهم لانه صراحه هاد لا سيري لي il est très bon. Donc il faut خاص غير الانسان يخدم داكوغ. et d'ailleurs عندي 3 سيري ان شاء الله الا بقى ليا الوقت راه غادي نحاول ندير الكوريكسيون ديال الماكسيموم ديال لي زيكزارسيس باش ان شاء الله تستافدوا وتدخلوا الكونترول مزيان او توجدوا الكونترول مزيان. دونك maintenant غادي نبدا بهاد ليكزارسيس 6 الله يرضي عليكم. هذا il est très important et d'ailleurs انا كتبته هو هذا داكوغ. ليكزارسيس 6 راه هو هذا راني قاديتو كوم سا غادي نحاولوا نخدموه. دونك نبغي الله يرضي عليكم كلشي يتبع معايا وركزوا ان شاء الله غادي تفهموا مزيان سي بون. سانسيرمون صراحه هاد ليكزارسيس ديجا كنت خدمته مع واحد الجروب جروب اللي فيه 10 زيليف سيونس مات صححت معهم هاد ليكزارسيس. ماتنو انا غادي باش ما نضيعش الوقت والفيديو ما يطولش بزاف غنستعمل غير الكوريكسيون اللي درت مع دوك لي زيليف ونحاول نشرحها لكم داكوغ. فوالا ها هي الكوريكسيون غادي نمشيو ايطاب با ايطاب. بالنسبه للكيسيون الاولى مونطري ان هاد ليكسبرسيون هادي est une équation du cercle C. شنو عطيني في لي دوني؟ ها لي دوني فينا هما فوالا سي لو سيركل دو diamètre AB سي بون. bien sûr OIG c'est un repère orthonormé انا قلتها لكم اورالمون دونك هي خصها تكتب غير باش نختصر الكتابه دونك ما بغيتش نكتبها مي خاصها تكتب داكوغ. راني قلتها لكم اورالمون. كيسيون الاولى مونطري ان هاد ليكواسيون هادي سي اون ايكواسيون ديال هاد السيركل اللي الديامتر ديالها اب تري بيان. دونك شنو غادي نديرو هنا الله يرضي عليك؟ الطريقه باش خدمت هادي لانه ملي تتكون عندنا واحد لو سيركل فوالا داكوغ وعطيني الديامتر ديال لو سيركل. انا الرسم بعض المرات ينفعنا باش يبان لينا الامور تبان كلير. الديامتر كيدوز ديما من لو سونتر دونك نفترضوا هنايا بي عندنا هنايا هاد لو سيركل اللي الديامتر ديالها ا بي عندنا بزاف ديال لي ديامتر دونك هذا واحد من لي ديامتر ديال هاد السيركل. دونك انا ملي تيقول لي حدد لي ليكواسيون ديال هاد لو سيركل والديامتر ديالها ا بي كنختار شي بوين فين ما خديتيه هنايا. مثلا نختار في هاد البلاصه هنا بوين لي كوردوني ديالها اكس ايغريك راه حنا فين ما خديناها. دونك ديما فين ما خديتي اي بوين كاين هنا ديما لو تريونغل ا ام بي غادي يكون ريكتانغل او ام. وهذه قاعده شفتوها ميم في الاعدادي اكزاكتومون في الثاني اعدادي. الا كان شي تريونغل محاط بواحد لو سيركل وكان واحد من الاضلاع ديالو هو الديامتر ديال السيركل هذاك لو تريونغل الى ريكتانغل. دونك هنايا الا جينا نشوفو هنا غير بالعين راه تيبان لنا ايضا ريكتانغل. هنا راه كاينه واحد الزاويه قائمه
حنا هاد لو بوين قلنا فين ما خديتيها غادي تلقى ديما لو تريونغ ا بي ام راه ريكتونغ. دونك انا ملي تنبغي نحدد ليكواسيون كارتيزيان ديال هاد لو سيركل ديال الميتر ديال ا بي سي ميو تعقلوا على هاد الطريقه. كنجي ناخد واحد بوين ام ابارتيان سيركل فين ما خديتيها. دونك شنو تنجي نكتب ام ابارتيان او سيركل سا ايكيفالون دو دير كوا فين ما خديت لو بوين ام ديما تلقى البرودوي سكالير كيساوي زيرو. علاش؟ لانه الفيكتور ا ام والفيكتور بي ام راه متعامدين سون بيربونديكول. حنا تنعرفو في البرودوي سكالير ملي تيكون عندنا دو فيكتور متعامدين راه تيكون البرودوي سكالير ديالهم زيرو. دونك ام ابارتيان سي سي ايكيفالون دو دير كو ا ام سكالير بي ام ايكالا زيرو. الطريقه تنديروها ملي تيعطونا ساكل وتيعطونا الديامتر ديالها وتيولي يحدد ليا ليكواسيون ديالو. هاد الكيسيون تتعطى بزاف في لي كونترول سي بون سورتو بالنسبه لي سيونس مات. فوالا دونك هنايا باش نحسب باش نخدم بهذا الشكل هذا ونلقى ليكواسيون خاصني نعرف لي كوردوني ديال ا ام ونعرف لي كوردوني ديال بي ام. احنا حاولنا نجاوبوا عليهم هنايا. لي كوردوني ديالها دابخي لي دوني فوالا شنو كاين بي فوالا و ام ديجا راه حنا قلنا لي كوردوني ديالها اكس ايغريك. دونك الا بغيت ا ام ناخذ لي كوردوني ديال ام نقص منهم ديال ا يعني ناخذ اكس موان 3 اي موان 3 هادشي اللي كتبت هنايا. دو ميم فاصون بي ام الا حسبنا لي كوردوني ديالها غادي نلقاو هادشي مزيان. دونك كنرجع لهاد الشيء اللي كتبت هنايا تنعاود نكتبو وتنكمل. ا ام سكالير بي ام شنو تيعني هذا؟ انا لابسيس ديال هذا في لابسيس ديال هذا بلس لوردون ديال هذا بلس لوردون كيساوي زيرو. دونك برودوي سكالير تنحسبو بهاد الطريقه. لابسيس ديال ا ام هو هذا نضرب في لابسيس ديال بي ام اللي هو هذا. دونك انا كتبت هادشي بلس لوردون ديال ا ام هو هذا نضرب في لوردون ديال بي ام اللي هو هذا. هاي اللي فاش كتبت ايكال زيرو. هنا كندير ديفلوبمون تنسامبليفي في الاخر نطيح في واحد ليكواسيون كوم سا وهي ليكواسيون اللي عاطيني هنايا. ديفلوبمون سامبليفيكاسيون كلكم تتعرفوا ليها. دونك شنو غادي نقول؟ هاد ليكواسيون ايت اون ايكواسيون كارتيزيان دو سيركل. سي فيني pour la première question. Bien, c'est terminé. Deuxième question, قال لي montrer ان اوميغا 1 3 et R2 sont respectivement le centre et l'oreille. Voilà. يعني شنو قال لي هنايا؟ بحال بغا يقول لي ديتيرميني لي كوردوني ديال لو سونتر ديال السيركل. خاصني نلقى 1 3 و لوغيون خاصني نلقى 2. دونك شنو تندير هنايا؟ هادو ضروري هاد الكيسيون كتكون في الكونترول. عاطيني ليكواسيون كارتيزيان هي هادي. من ليكواسيون كارتيزيان ديال السيركل يمكن لي نحدد ديما لو سونتر ونحدد لوغيون بالطريقه اللي ديجا راه مشروحه في لي زوتر فيديو اللي كاين في لاشين. دونك كنمشي نقلب كنكتب ليكواسيون من بعد لي تيرم اللي فيهم اكس نقربهم حدا بعضياتهم اللي فيهم ايكغيك حدا بعضياتهم بلس 6. من بعد كنديروا واحد لا تكنيك راه ديجا مشروحه في لي فيديو. الا رجعتوا لي فيديو في لاشين تلقاو مشروحه وحتى في الدرس يعني ليكسبليكاسيون ديال الكور راني شرحتها مزيان. اكس او كاري موان 2 اكس يمكن لي نكتبها كوم سا داكوغ يمكن لي نكتبها على هذا الشكل. إيكغي او كاري موان 6 إيكغي يمكن لي نكتبها على هذا الشكل. بمعنى شنو تندير؟ نعاود نوضح هذا. كندير اكس كنشد هاد 2 نقسمها على 2. دونك كنجي ندير 2 لا قسمنا على 2 هي 1. دونك غندير اكس موان 1 او كاري موان هاد العدد او كاري دونك سي 1 بلس دو ميم فاصون هاد لا بارتي كنمشي لهاد العدد اللي مضروب في إيكغي اللي هو موان 6 موان او بيان 6 غنشد هاد لو 6 نقسمها على 2. 6 على 2 هي 3. دونك غنشد إيكغيك موان 3 لو تو او كاري موان هاد 3 او كاري راه هي 9 بلس 6 ايكال 0. الا رجعتوا لي فيديو بريسيدون اللي كاينين في البلاي ليست راه غادي تفهموا شنو درت هنا اكزاكتومون. المهم شير زيلاف من هنا لهنا دونك هادو اللي فيهم او كاري قربنا حدا بعضياتهم. موان 1 موان 9 بلس 6 راه هي موان 4 موان 4 الجهه الاخرى تولي هي 4 و 4 راه هي 2 على بويسونس 2. هاد لي 2 بويسونس بو هنايا. من هاد ليكسبرسيون يمكن لي نعرف لو سونتر شنو هما لي كوردون ديالو. اوميغا لي كوردون ديالها 1 3 ها هي فين هي داكوغ. وبالنسبه لوغيون راه هو 2. سي بيان هادي باغ ديفينيسيون. فوالا لانه علاش استنتجت كوم سا لانه حنا تنعرفوا باش الامور تكون كلير. حنا تنعرفوا ان ليكواسيون ديال السيركل الا كانت كوم سا بلس y موان بي لو تو او كاري ايكال ار او كاري ديما تيكون هاد ا و بي راه هما لي كوردوني ديال لو سونتر ولكن ضروري تكون هنا موان داكوغ. وهاد العدد اللي كاين هنايا او كاري راه تيكون هو لوغيون. وهادشي اللي عندي هنايا.
سي بون. بالنسبة لكيسيون 3 شنو قال لي في الكيسيون 3؟ قال لي فيريفي باردون فوالا ها هو كلشي قدامنا هنايا فيريفي كو جي ابارتيان سي مزيان. دونك كي ندير تنبين ان جي ابارتيان سي جي ديجا انا تنعرف ليكواسيون كارتيزيان ديالها بمعنى نمشي ناخذ غير لي كوردون ديال جي نعوضهم في هاد لابارتي هادي في هاد لو مومبر وخاصني ملي نعوض على فا ملي نسامبليفي نلقى زيرو الا ما لقيت زيرو راه نابارتيان با. دونك شنو مشيت درتها لا فيريفيكاسيون هناك مشيت هاد لابارتي كل اللي عندي هنا نمشي غير اكس و واي نعوضهم بلي كوردوني ديال هاد البوان جي في بلاصه اكس ندير اكس جي باش نوضح الطريقه و ايكغيك ندير ايكغيك جي. دونك فيما لقيت اكس ندير اكس جي فوالا دونك اكس او كاري رديتها اكس جي او كاري ايكغيك او كاري فوالا 2 اكس رديتها 2 اكس جي اكسيتيرا. من بعد اكس جي شنو تتعني راه تتعني لابسيس ديال بوان جي. لابسيس ديال بوان جي شحال جي راه عاطينا لي كوردوني فوالا لي كوردوني ديال جي فوالا ها هي فين جي 1 5 جي هي 1 5. دونك نعوض اكس جي باش ب 1 ها هو فين هو او كاري ايكغيك جي نعوضها ب 5 ونعوض في هادو كامل. ملي عوضت على فان لقيت زيرو سامبليفيت كلشي هادشي تتعرفوا ليه يوم فنلقى زيرو يعني لقيت هاد الريزولت اللي عندي هنايا. دونك يمكن لي نقول جي راه ابارتيان سي اي سي تيرميني بور سيت كيسيون. نمشيو ل 4 ا عطينا ليكواسيون ديال دي فوالا هي فين هي قال لي مونطخينا دي كوب سي اون دو بوين. ملي تيقول لي دي بعض المرات هنا يقدر يقول لك عوض هاد الكيسيون يقول لك étudier la position relative ديال دي et سي. الا بوزيسيون relative كاين عندنا 3 بوسيبيليتي اما دي ما غاديش يكون يقطع سي واما دي فوقاش دي ما تيقطع سي ملي تتكون لا ديستونس بين لو سونتر ديال لو سيركل مع دي تتكون كبر من ار وفوقاش تيكون عندنا دي طونجونت لسي ملي تتكون لا ديستونس ديال لو سونتر ديال سي مع لا دروات كتكون كتساوي ار وفوقاش تيكون دي كوب لو سيركل في دو بوين ملي تتكون لا ديستونس بين اوميغا اللي هو لو سونتر ديال سي و دي تتكون انفيريور ا ار. اذا هنا شنو خصني نمشي نبين خاصني نمشي نحسب لا ديستونس بين لو سونتر ديال لو سيركل مع لا دروات وخصني نلقى انفيريور ا ار. هادشي اللي درنا هنايا. دونك كيف ما غادي تشوفوا معايا شير زيليف فوالا دونك غادي نمشي هنا شوف شنو درت. دونك جيت اون دي عطيت ليكواسيون ديال دي اللي عاوتاني خصني نعطي لي كوردوني ديال لو سونتر ديال لو سيركل حسبت لا ديستونس اونتر اوميغا اي دي. قاعده هادي خصنا نكونوا حافظينها كنمشي كندير فالو ابسولي كنمشي لهاد لابارتي كلها تنكتبها هنا لداخل غير في بلاصه اكس و ايكغيك كنديروا لي كوردوني ديال هاد النقطه اللي تتكون هنايا اكس اوميغا ايكغيك اوميغا موان 2 فوالا. بعد تنبدا نعوض هنا لتحت شنو تندير كناخذها غير هاد الكويفيسيون هادوك كنرفعهم او كاري كندير غاسين كنشد هاد العدد اللي كاين هنا 1 نديرو او كاري بلس هاد العدد اللي كاين هنا نديرو او كاري ونكمل. وهاد اكزاكتومون هاد الغاسين شنو راه هو في الحقيقه راه هو لا نورم ديال الفيكتور نورمال ديال هاد لا دروات داكوغ. مي نتوما عقلوا عليها غير بهاد الطريقه الغاسين كناخذ هاد العدد او كاري بلس هاد العدد اللي كاين هنا او كاري كنكتب هنايا. من بعد تنعوض في الاخر لقيت لا فالور ديال 2 راه هي 2 على غاسين 2 الا حيت هاد الغاسين من هنا ضربت في غاسين 2 الفوق والتحت غتبقى لي تولي عندي 2 غاسين 2 على 2 تختزل مع 2 تبقى لي غاسين 2. دونك شنو لقيت لا ديستونس لقيتها كتساوي غاسين 2 وانا ار عارفه ديجا حددنا في ليكزارسيس لقينا ار ديال الساكن راه هي 2. حنا تنعرفوا ان غاسين 2 صغر من 2 علاش لانه هادي الا رفعتها او كاري وهادي او كاري تولي عندي 4 اكبر من 2 دونك هادي راه صغر من 2. اذا الا عرفت ان غاسين 2 صغر من 2 غاسين 2 شنو هي راه هي لا ديستونس. هذا تعني ان لا ديستونس بين اوميغا و دي راه صغر من ار وحنا هادي هي الريزولت اللي كنا باغيين نوصلوا ليها. دونك اون فوا لقيت لا ديستونس بين اوميغا و لا دروات دي صغار من لو غايون ديال لو سيركل هنا يمكن ليا نقول ان دي كوب سي اون دو بوين داكوغ. هادوك لي بوين سموهم لينا في لا كيسيون او اف نكتبوها سي با غاف نكتبوهم داكوغ مزيان. كاتريام كيسيون بي قال لي ديتيرميني لي كوردوني ها هي فين هي كاتريام بي ديتيرميني لي كوردوني ديال او اف.
باردون. قال لي ديتيرميني لي كوردوني ديال او اف. دونك كندير هنا تلقى لي كوردوني ديال او اف. تري بيان. هنايا الله يرضي عليكم، حنا شنو عندنا؟ قلنا دير كوب سي اون دو بوين. ها هي لو سيركل، داكوغ، وعندنا واحد لا دروات، هذا هو لا دروات دي، هنا اوميغا. قال لي كوب لي دو، يعني هادشي كديروها في الوسط ديالك باش يبان لك الامور تبان لك كلير. لا دروات تيقطع ليا الدائره في دو بوين، حنا ناخدو هاد لا سيتياسيون هادي سي بيان. دونك كندير تلقى او اف. او اف راهي لانترسيكسيون قلنا ديال دي و لو سيركل. دونك انا باش نلقى لي كوردوني اللي هما لانترسيكسيون ديال دي مع لو سيركل، هنا هاد لا كيسيون ممكن تعطى بطريقه، يقدر يقول لك ديتيرميني لي بوين دانترسيكسيون دو دي اي اوميغا. سي لا ميم شوز. داكشي اللي ندير دابا راه هو اللي غادي، يعني راه تقريبا ميم كيسيون، داكوغ، نبدلها غير في الصياغه. دونك شنو غادي ندير هنا؟ الله يرضي عليكم، ديما ملي نبغي نحدد لي كوردوني ديال لانترسيكسيون ديال دي مع شي سيركل، كنمشي نحل واحد السيستيم. اون فا ريزودغ ان سيستيم. هاد لو سيستيم شنو فيه ليكواسيون كارتيزيان ديال دي، و بعض المرات نقدروا نديرو غير الغوبريزونطاسيون بارامتريك ديال دي، حتى هي مزيانه. اما الغوبريزونطاسيون بارامتريك ديال دي اللي عندنا في لي دوني، او بيان نديرو ليكواسيون كارتيزيان ديال دي. حنا دي عندنا ليكواسيون كارتيزيان ديالو، راه هي هادي كاينه في لي دوني، داكوغ. و كناخدو ليكواسيون ديال لو سيركل. ليكواسيون ديال لو سيركل حتى هي عندنا لقيناها في الكيسيون 1، هي هادي. دونك دابا باش نلقى لي كوردوني ديال او اف خصني نحل هاد لو سيستيم. هاد لو سيستيم اللي تري سامبل. شير زيلاف الله يرضي عليكم، ملي تبغيو تحلوا هاد لو سيستيم كاينه ايكواسيون كارتيزيان، كاينه ليكواسيون كارتيزيان ديال دروات، وكاينه ايكواسيون كارتيزيان ديال سيركل. ديما ديال الطريقه اللي مزيانه اللي ديرو هو انك تمشي لهاد ليكواسيون ديال لا دروات، اما تكتب اكس اون فونكسيون دو ايغريك، او بيان ايغريك اون فونكسيون دو اكس. هو من الاحسن نكتبو ايغريك اون فونكسيون دو اكس. دونك باش نكتب ايغريك اون فونكسيون دو اكس، ايغريك تنعزلها بحد، نخليها بحد هنايا، لي تيرم الاخرين كلهم تنحولهم من الجهه. ايغريك الا خلينا هنا تبقى هي موان دو جي الاخرى تولي دو، اكس جي الاخرى موان اكس. من بعد شنو ندير؟ هاد ليكسبريسيون ديال ايغريك ناخدو نعوضها في ليكواسيون الثاني. فين ما لقيت ايغريك نعوضها ليكسبريسيون ديال. بمعنى هنا شنو درنا؟ درنا غير واحد الطريقه ديال سوبستيتيسيون، يعني فيها الكاتريام اني راه شفتوا الطريقه ديال التعويض، درنا سوبستيتيسيون. دونك في الاول هنايا كتبت ايغريك اون فونكسيون دي اكس وجيت عوضتها في هاد ليكواسيون، صافي عوضت هنايا. فين ما لقيت ايغريك نعوضها بهاد ليكسبريسيون دو موان اكس. ملي عوضنا درنا لا سامبليفيكاسيون على فان. شنو لقينا ملي سامبليفينا؟ يعني خص ضروري دير ديفلوبمون واحد والاقواس تسامبليفي، ولا عندنا هاد الشكل. ابخي فينالمون هاد ليكسبريسيون كلها شنو بقى فيها؟ بقاو فيها غير هاد دو تاعو، شي تسامبليفي مع شي. دونك بقاو ليا غير دو اكس او كاري موان دو. يمكن لكم تفيريفيو. وهاد ليكواسيون تري سامبل باش نحلوها. حولت موان دو لجهه الاخرى تولات دو، من بعد قسمت على جوج. هاد ليكواسيون الاولى غير خليتها، كنخليها حتى نلقى السوليسيون ديال هادي. دونك اكس او كاري شنو تولي تساوي 2 سور 2، فوالا. اولا نقسمو هادو بجوج على 2، غتولي عندي هاد ليكواسيون هادي. من بعد هاد ليكواسيون اكس او كاري ايكال 1 عندها دو سوليسيون، اما اكس ايكال 1 و اكس ايكال موان 1. ليكواسيون الاولى كنخلوها كما هي. هنا هاد لو سيستيم اللي عندنا بهاد الشكل، عندنا ايكواسيون هنا دو ايكواسيون x égale à 1 ou x égale à moins 1. هادو السيستيم كامل نقدرو نكتبوه سو سيت فورم، يعني ناخدو هاد ليكواسيون نفرقوها على هادو بجوج. هادي مع هادي تعطينا هاد السيستيم، وهادي مع هادي تعطينا هاد لو سيستيم، داكوغ. يا بخي شنو غيولي عندي؟ هاد ليكواسيون ديال اكس عندنا كتساوي واحد، غنمشي نعوض اكس بواحد هنا، شتولي ايكغيك كتساوي جوج دو موان زار هي 1. و هنا اكس ايكال كوا؟ ايكال موان زان، ياك؟ هيا نبين هاد موان زان. هاي اكس ايكال موان زان، وهاد موان زان نجي نعوضو هنا تولي دو موان زان، هي فين هي 3. دونك هادوك لي بوان اللي حنا كنا نقلبو عليهم او اف حنا لقيناهم. البوان الاولى الكوردوني ديالها تكون 1 على لابسيس اكس، ولوردوني ايكغيك 1 سمينا او. اللي بغا يسمى اف راه مكاينش مشكل، لانه ما حدوش ليا بالضبط لي كوردوني ديالهم بجوج. قال لي لي دو بوان، دونك وحده تسمى او الاخرى اف. دونك واحد هي لو بوان او،
وهنا موان 3. ها هي موان 3 ديما هنا اكس وهنا ايكغيك. موان 3 اللي دار 3 موان راه خطا. فوالا موان 3. دونك هاد لي دو بوين راه هما لي بوين اللي تنقلبو عليهم. اي سي فيني بور سيت كيسيون. غادي نمشيو ل 5 كيسيون. شنو عطينا في لا 5 كيسيون؟ 5 كيسيون قال لي تراسي لو سيركل سي et la droite D dans un repère orthonomique. كاين شي تلاميذ اللي لقاو مشكل في التراساج وهذاك الشيء راه تري سامبل ما فيه صعوبه. داكوغ. هنا كيفاش غادي نتراسي؟ هنا كنرسم الغوبير ديالي هو الاول او اي جي، كندير التدريجات ديالي 1 2 3 موان 1 موان 2 1 2 3 اكسيتيرا. هذاك الشيء كيكون منظم مزيان. يا بخي شنو غادي ندير؟ كنرسم لا دروات دي هو الاول من الاحسن اللي ندوز لو سيركل. بالنسبه لا دروات دي، لا دروات ديالها ليكواسيون ديالها هي فين هي. داكوغ. انا جيت بديت بيه هو الاول. لا دروات ديال ليكواسيون ديالو كتبتها باش نرسم هاد لا دروات بطريقه شفنا ميم شفتوها في الكوليج. الا تذكرتوا في ليكواسيون دين دروات راه شفتوا هاد، غير هو ما كنتو تشوفوا ليكواسيون كارتيزيان، كنتو كتشوفوا ليكواسيون ريدويت المعادله المختصره اللي تتكتب سو فورم ايغري ايكالا ام اكس بلس بي. داكوغ. مي راه سي لا ميم شوز. هنا شنو غادي نديرو لاردين؟ كندير واحد طابلو، كندير هنا اكس هنا ايكغيك وتنحدد دو بوين، لانه الا بغيت نرسم لا دروات خاصني غير دو بوين هما اللي خاصين. كتعطي واحد الفالور لاكس وتقلب على ايكغيك. الفالور اللي عجبتك عطيها، غير هو سي بريفيرابل نعطيو دي فالور اللي قرابين لزيرو ونقدروا ناخذوا حتى زيرو. دونك الا كانت اكس كتساوي زيرو وهادشي وضحتو هنايا سي اكس ايكالا زيرو، كنعوض هنا اكس بزيرو ونقلب على ايكغيك. الا عوضت اكس بزيرو قلبت على ايكغيك موان دو نحول الجهه الاخرى تولي ايكغيك كتساوي دو، جيت عوضت ايكغيك هنايا بدو. دونك كنعطي فالور لاكس وكنحسب ايكغيك. ملي عطيت اكس كتساوي زيرو ورجعت ليكواسيون وحسبت ايكغيك لقيت دو. عاوتاني حطيت اكس 1، واحد اخر يقدر يعطي دو، واحد اخر يقدر يعطي 3، مي انا هذا اختيار ديالي. خديت اكس ايكال 1، دونك ملي نعوض اكس هنا ب 1 تولي 1 موان 2 سي موان 1، الا حولنا الجهه الاخرى تولي 1. دونك الا عطيت اكس 1 وحسبت ايكغي غتلقى حتى هي 1، دونك درت هنا 1 وهنا 1. مزيان. كنرسم لا دغوات دي 02 فين تكون 02 تكون هي هاد البوان، و 1 1 فين تكون هاد البوان هادي ها 1 ها 1. دونك هاد لي دو بوان كنعلمهم نديرهم كروه. داكوغ. وكنرسم مستقيم اللي دايز منهم ها هو فينا، هذا هو الدي. داكوغ. مزيان. من بعد شنو تندير؟ كنمشي عاوتاني نطراسي لو سيركل. لو سيركل سي شنو تنعرف عليها؟ لي زانفورماسيون تنعرف عليها. لو سونتر ديالها 1 3 و لو غايون شحال؟ 2. كنمشي نرسم اوميغا ومن بعد تناخد 2. هنا تيبقاو شناهي دو؟ هو 2 سنتيمتر ولا 2 متر. فوالا سي امبورطون هاد القضيه هادي نعرفوها. دونك ملي تيكون عاطيني لونيتي امور تتكون واضحه، ما عاطينيش لونيتي كيفاش نتصرف؟ اوميغا 1 3 نمشي نرسم اوميغا 1 3 هي الاولى، ها اوميغا 1 3 ها 1 ها 3. دونك اوميغا تكون في هاد البلاصه هنا، هادي اوميغا دايوغ راني درتها. كندير اوميغا من بعد خاصني لو غايون خاص تكون فيه 2. كنمشي للاكس دي زابسيس ولا لاكس دي زوردوني، كنحسب من هنا حتى ل 2. كناخد البركار ديالي ونقيس هاد المسافه من 0 حتى ل 2. هاد البلاصه هادي كنقيسها، كتقيس من 0 حتى ل 2 وتجي هذاك الشيء اللي قستيه هنايا بالبركار هو اللي تجي تخدم به هنايا وكتدور. داكوغ. تري بيان. دونك درنا لو سيركل ديالنا سالينا ورسمنا. دونك سالات المهمه ديالنا هنايا. دونك لو سيركل ما فيهاش مشكل، الا عرفت لو سونتر ديالو عرفت لو غايون صافي كنرسم لو سونتر ونشوف لو غايون. الا كان 3 كنجي ناخد هادي كامله بركار، كناخد هاد المسافه كامله. الا كانت مثلا 1 كناخد غير هاد المسافه من 0 حتى ل 1. الا كانت 4 من 0 حتى ل 4 ناخد هاد المسافه وندور. دونك ما كاينش كاع بروبليم في لو تراساج ديال سي بون. دابا غادي نمشيو لكيسيون 6. résoudre graphiquement dans R au carré. فوالا. هنا باش نجاوب هنايا لو 6 انا هنا في هاد لا ريبونس جاوبت على 5 و 6 en même temps. مي انا غادي نوضح الامور.
ملي تيقول لي ريزودر غرافيكمون هادشي اللي عندي هنا، شنو تيبان لي هنايا؟ الا رجعنا هاد لي زينيغاليتي رجعناهم دي زيكواسيون، يعني درت هنا ايكال وهنا ايكال، هنا تبان لي ايكواسيون ديون دروات و اكزاكتومون غادي يكون فوالا دروات. شوف جو ريبيت، الا جيت هادي بغيت ندير لها ريزوليسيون غرافيك، الا مشينا هاد سوبيريور ايكال و انفيريور ايكال درنا ليها ايكال، حيدنا هاد لو سامبل و درنا غير ايكال، تولي تبان ليا هادي راه ليكواسيون ديون دروات و سي اكزاكتومون غتولي هي هاد ليكواسيون هادي، يعني ديال دي. اذا انا باش نعرف السوليسيون ديال هاد ليكواسيون، لانه شنو هي السوليسيون ديال هاد لو سيستيم؟ راه هي السوليسيون ديال هذا انتر سوليسيون ديال هاد ليكواسيون، يعني لانترسيكسيون ديال السوليسيون ديال هاد لي دو زينيكواسيون. دونك كيفاش نعرف السوليسيون ديال هاد ليكواسيون؟ هذا راه شفتوها في السانكيام اني، متى تكون شي ايكواسيون على هاد الشكل ا اكس بلس بي اكغيك بلس سي كبر بلاصه من زيرو، راه السوليسيون ديال هذا تكون دومي بلان، نصف مستوى دومي بلان. كيفاش تنعرف لي سوليسيون ديال هذا غرافيكمون؟ ها شنو تندير، كنمشي بعدا نرسم لا دروات، كنرجع هادي ايكواسيون، كنرجع نمشي نرسم لا دروات لي ليكواسيون ديالو اكس بلس اكغيك موان دو ايكال زيرو، غيكون هو لا دروات دي حنا راه ديجا رسمناه. دونك مزيان ملي رسمناه. اي دونك ملي كنرسم هاد لا دروات عندي دو بوسيبيليتي، السوليسيون ديال هادي اللي هي تكون دومي دروات، اما غادي نلون هاد الجهه ولا اما غادي نلون هاد الجهه، واحد جهه وحده خصني نلون، اما هاد الجهه هادي يعني هاد دومي بلون هذا ولا هاد دومي بلون. ديما ملي تنبغي نلقى السوليسيون ديال هاد شي انيكواسيون كوم سا ا اكس بلس بي اكغيك بلس سي، راه اما تتكون السوليسيون في هاد لابارتي ولا في هاد لابارتي. مزيان، انا باش نعرف انا واش كاينه في هاد لابارتي ولا هاد لابارتي، كنمشي نختار شي نقطه اما تكون كاينه في هاد لابارتي ولا في هاد لابارتي، وكتعوض لي كوردوني ديالها هنايا في هاد البلاصه. الا لقيتها تتفيريفي هاد لينيكواسيون، بمعنى ديك النقطه راه كاينه في هذاك، يعني السوليسيون، يعني هذيك النقطه راه كاينه في الدومي بلان اللي فيه السوليسيون. حنا في الغالب تنختاروا النقطه او لان لي كوردوني ديالها ساهلين 0 0. امتى تنختار او؟ ملي تيكون هاد لا دغوات ما تيزوجش من او، اما الا كان تيدوز من او راه تنختار شي نقطه اخرى بحال واحد واحد. داكوغ، ناخذ شي نقطه اللي فيها لي كوردوني سامبل حتى اللي جينا نعوضو ما نلقاوش مشكل. او ما تنتميش لهاد لا دغوات، دونك غنشوف او لي كوردوني ديالها واش تيفيريفيو ليا هاد ليكواسيون ولا لا. الا جيت عوضت هنايا، هنا زيرو وهنا زيرو، لان لي كوردوني ديال او راه هما زيرو زيرو، زيرو بلس زيرو سي زيرو، زيرو موان دو سي موان دو، موان دو كبر من زيرو. واش هاد الريزولتا لوجيك؟ نو سي با لوجيك، بمعنى او راه ما كايناش في الدومي بلون اللي غادي يكون السوليسيون ديالها. او فين كاينه؟ كاينه في هاد الدومي بلون هذا. حنا قلنا او راه ما كايناش لي كوردوني ديالنا ما تيفيروش ليا هاد لينيكواسيون اللي هضرت عليها، تيفيروش ليا هاد لينيكواسيون، وبالتالي او راه ما كايناش في الدومي بلون اللي يكون سوليسيون ديالها. يعني في هاد الحاله الدومي بلون اللي يكون سوليسيون راه هو هذا اللي ما فيهش او، يعني من عند المستقيم وطلع الفوق. يعني جينا نلون هاد البلاصه كامله في وضعنا ستيلو كامله كلها. داكوغ، مزيان. كنجي نشوف هاد ليكسبرسيون هادي، الا رجعت ايكال غتبان لي هادي راه هي ليكواسيون ديال لو سيركل. حنا ملي تكون عندنا ليكواسيون ديال لو سيركل انفيريور ا زيرو، يعني الا عندي واحد لو سيركل كوم سا ودرت هنا رديت انفيريور زيرو، شنو تيعني هذا؟ تيعني انه السوليسيون ديال هادي راه هي لانتيريور ديال لو سيركل. اما الا كانت عندنا سوبيريور تنهضر على ليكستيريور ديال لو سيركل. داكوغ، مزيان. دونك السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون غادي تكون هي لانتيريور ديال لو سيركل، يعني نمشي نلون لو سيركل الداخل ديالها كامل. داكوغ، مزيان. حنا الا لونا لو سيركل، تخيل مثلا لو سيركل السوليسيون ديال هاد لو سيركل هادي لونا لداخل مثلا بالاحمر، لوناه كامله بالاحمر كلها، حتى هاد لابارتي هادي اللي بالبيض هنايا لوناها حتى هي. ومشينا السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون اللي كاين الفوق ديال لا دروات حتى هي لونها بلون مغاير. لابارتي اللي فيها الالوان بجوج غادي تكون هي هادي اللي لونت انا بالخضر، وبالتالي هادي اللي لونت بالخضر غادي تكون هي لانترسيكسيون ديال السوليسيون ديال هادي مع هادي. وتخيل معايا هاد لابارتي ملونه انت مثلا بالازرق،
والدائره ملونه كامله لداخل ديالها ملونه بالاحمر. البارتي اللي فيها الالوان بجوج غادي تكون هي دي اللي لونت انا بالخضر، وبالتالي هاد البلاصه اللي لونت بالخضر راه هي اللي فيها لي سوليسيون ديال هاد السيستيم. بمعنى ملي تنبغي نجاوب شنو تنكتب؟ لا سوليسيون دو سيستيم اي تو لي كوبل، كاع لي كوبل ديال لي بوين اللي كاينين هنايا، ou bien كاع لي بوين اللي كاينين هنايا لي كوبل ديالهم راه سون سوليسيون ديال هاد لو سيستيم اللي عطونا في الكيسيون. كاع لي بوين اللي كاينين هنا في هاد البارتي اللي هي كولوري لي كوردوني ديالهم راه سون سوليسيون. دونك لا ريبونس كتبتها بهذا الشكل: لا سوليسيون دو سيستيم ou bien les solutions du système sont tous les couples x, y du point qui se trouvent dans la partie colorée en vert. Yani la réponse est comme ça. D'accord? Ok, la solution du système est l'intersection de l'intérieur du cercle et le demi-plan qui ne contient pas le point O, c'est-à-dire la partie colorée en vert. حتى هاد لا فراس تاهي راه صحيحه. Très bien. Donc voilà. Donc كيف ما تشوفوا لا فيديو دابا وصلنا ل 31 مينوت. تنقرا غير لي ريبونس اي ميم سي، رغم ذلك بان لي انه ضيع يعني الفيديو طوال. انا هذا هو الهدف ديالي، ما كون بغيت نكتبو باغ اكري غادي طوال كثر. ليسونسيال هو شير زاليف هو انك تفهموا شنو خدمت معاكم دابا. هذا هو ليسونسيال. غادي نمشي معاكم لهاد ليكزارسيس اللي تري امبورطون هذا، سورتو لا كيسيون 2. قال لي عطاني لي كوردوني ديال واحد 3 بوين، قال لي مونطري ان هاد لي بوين نو سون با اليني. الكيسيون الاولى ساهله، والكيسيون الثانيه فيها الخدمه كتعطى في لي كونترول سورتو بالنسبه لي سيونس مات. وحتى سيونس اكسبيريمونطال كاين دي بروف اللي تيحطوها في لي كونترول. ديتيرميني ليكواسيون كارتيزيان دو سيركل سيركونسكري دو تريونغل ا بي سي. هنا شنو غادي ندير هنايا؟ بالنسبه للكيسيون الاولى غادي نمشي نحسب غير الديتيرمينون مثلا ديال الفيكتور ا بي و ا سي، خصني نلقى ديفيرون دو زيرو، وهادشي اللي درنا هنايا. عطيت لي كوردوني كتبتهم ديال ا بي و سي، من بعد حسبت لي كوردوني ديال ا بي لقيتهم، لي كوردوني ديال ا سي وتحسب الديتيرمينون لقيت في الاخر لقيت 18 ديفيرون دو زيرو. مادام الديتيرمينون ديال ا بي و ا سي لقينا ديفيرون دو زيرو، الوغ لي بوين سون با الين. هنا خديت ا بي و ا سي، واحد اخر يقدر ياخذ بي سي بي ا، ولا مثلا سي ا سي بي. المهم دو فيكتور عندهم واحد البوان كومان، ومن الاحسن هذيك البوان كومان تكون هي لوريجين هنا وهنا صافي. دونك اون فوا لقيت ديتيرمينون ديفيرون دونك لي بوين سون با الين. ليكواسيون 2 اول حاجه كاين اللي ما عارفش شنو هي لو سيركل سيركونسكري. لو سيركل سيركونسكري الله يرضي عليكم، الا عندنا شي تريونغل راه لو سيركل سيركونسكري هي الدائره اللي كدوز من هاد اللي كدوز من الرؤوس هادو. داكوغ، هادي راه ماشي دائره، انا غير باش نوضح لكم. هي ديك الدائره اللي كدوز من هاد لي سون، كدوز اكزاكتومون من لي سومي. وهاد الدائره باش كدوز من لي سومي لو سونتر ديالها شتو يكون اكزاكتومون؟ راه قريتو هادشي ميم في الكوليج، وتقريبا قريتوه من السابعه، من الاولى اعدادي، بروميير اني كوليج. لو سونتر تيكون اكزاكتومون سي كوا؟ تيكون هو لو بوين دانترسيكسيون ديال لي ميدياتريس، لو بوين دانترسيكسيون ديال لي ميدياتريس. دونك انا باش نحدد ليكواسيون كارتيزيان ديال هاد السيركل شنو هي خاصني نعرف؟ الا عرفت غير لو سونتر، مثلا تخيل لو سونتر عرفته هو اوميغا، وانا عندي ا بي سي، عندي لي كوردوني ديال ا وديال بي سي. الا عرفت لي كوردوني ديال اوميغا راه نلقى ليكواسيون كارتيزيان. علاش؟ لانه الا عرفت لو سونتر يمكن لي نعرف لو غايون غادي يكون اما اوميغا ا ولا اوميغا سي ولا اوميغا بي، راه هادو غادي يكونوا متقايسين هادو. داكوغ، لان لو غايون راه ما تيتبدلش. دونك اون فوا نلقى لي كوردوني ديال اوميغا كلشي غادي نلقاه، غادي نلقى لو غايون. وإلا لقيت لو غايون وانا عندي لي كوردوني ديال اوميغا صافي نحدد ليكواسيون كارتيزيان. تيبقى كيفاش غادي نحددو اوميغا؟ هذا هو المشكل. باش نحدد اوميغا شوف الله يرضي عليكم شنو درت. جيت كتبت هنا سوا اوميغا لو سونتر دو سو سيركل. يا ابخي شنو غادي ندير؟ cherchons les équations de deux médiatrices du triangle ABC. كنعرفوا انه لي ميدياتريس بثلاثه تيتلاقاو في نقطه واحده. حنا باش نحددوا لي كوندو ديال اوميغا ماشي بالضروره نعرفوا لي زيكواسيون ديال لي ميدياتريس بثلاثه. انا علاش نقلب على لي زيكواسيون ديال لي ميدياتريس؟
لانه الا لقيت مثلا غير لي زيكواسيون ديال دو ميدياتريس، راه البوان راه الا بغيت نقلب على البوان دانترسيكسيون ديال هذوك لي دو ميدياتريس، il suffit انني ندير الريزوليسيون ديال السيستيم اللي فيه لي دو زيكواسيون ديال هذوك لي دو ميدياتريس. وهذه من الامور اللي حنا تنعرفوهم تيكون عندنا دو دغوات وبغيت نحل مثلا 50 وبغيت نحدد البوان دانترسيكسيون ديالهم، il suffit انني ندير الريزوليسيون ديال واحد السيستيم اللي فيه كوا، اللي فيه ليكواسيون ديال لا دغوات الاول وفيه ليكواسيون ديال لا دغوات الثاني. سي بور سولا شنو قلت، سي بوزيت هنايا سوا ديال طا لا ميدياتريس ديال ابي، غنختار واحد دو ميدياتريس، اختاريت لا ميدياتريس ديال ابي، ابخي غنختار لا ميدياتريس مثلا ديال اسي. بالنسبه للميدياتريس ديال ابي خصني نمشي نحدد ليكواسيون كارتيزيان ديالها. دونك باش نحدد ليكواسيون كارتيزيان ديال الميدياتريس ديال ابي خصني نعرف لي كوردوني ديال الميليو ديال ابي. علاش؟ لانه هذاك الميدياتريس غادي يدوز من الميليو ديال ابي، وغادي نحتاج لي كوردوني ديال الميليو، غادي تعرفوا علاش. اي لي ميليو ديال ابي، دونك اي بويسكو اي راه ميليو ديال ابي، على لي كوردوني كيفاش تنحدوهم، لقينا لي كوردوني 5 sur 2 1 sur 2. من بعد قلبنا على لي كوردوني ديال ابي، عندنا لي كوردوني ديال ابي، دونك غنستنتجو بسرعه انه لي كوردوني ديال ابي هما 3 3. دونك ساهله اي واحد يعرف لي كوردوني ديال فيكتور كيفاش تلقاوهم. دونك ابي بارابور للميدياتريس، حنا دلتا ملي تنقول ميدياتريس ديال ابي معنى دلتا راه عمود ديال ابي، دونك هاد فيكتور ابي راه غادي تكون فيكتور نورمال دلتا اللي هو الميدياتريس. وإلا كانت ابي فيكتور نورمال دلتا يمكن ليا نعرف او بي اللي تتكون عندنا في ليكواسيون كارتيزيان، حيت ليكواسيون كارتيزيان راه كتكتب سو فورم ا اكس، كتكتب كوم سا، كتكتب ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي ايكال زيرو. انا ملي تنكون عارف واحد فيكتور نورمال مثلا ولا غير من ليكواسيون كارتيزيان، راه يمكن لي نخرج فيكتور نورمال لابسيس تيكون هو هذا العدد اللي مضروب في اكس، ولوردوني تيكون هو هذا العدد اللي مضروب في ايكغيك. داكوغ، دونك انا الا كنت عارف واحد الفيكتور نورمال لواحد الضغوات وبغيت نحدد ليكواسيون ديال هذاك الضغوات، راه كناخذ هاد لي كوردوني، هاد العدد اللي كاين هنا راه تيكون هو العدد اللي مضروب في اكس، وهذا اللي تيكون هنا هو العدد اللي تتبقى لي غير سي راه ساهله باش نلقاوها. دونك هادشي اللي درت انايا، هادي فيكتور نورمال، دونك كنشد 3 نضربها في اكس. داكوغ، وهاد 3 هاديك كنضربها في ايكغيك، دونك كاين هنا واحد ليغور هنا خصو يتصحح. فوالا 3 كنضربها في اكس، وهاد 3 كنضربها في ايكغيك، دونك غتولي 3 اكس بلس 3 ايكغيك بلس سي. اي اون اي لي كوردوني ديالها فوالا راه معروفين، دونك حددناهم قبيله. علاش غادي نخدم دابا اي؟ لانه باش نلقى السي باش نلقاها حنا الا درنا باش يبان لينا داك الشيء كلير، غنشوف معايا ها عندي ها ا ها بي ها سي. دونك انا ملي تنكون نهضر على الميدياتريس راه ماشي بالضروري يدوز من سي، المهم خاصو يكون عمودي على بي تيدوز من الميليو، الميليو حنا سميناه اي. داكوغ، دونك انا ملي تنبغي نلقى هاد سي، عارف انا دلتا 1 il passe par اي، هذا راه دلتا 1 عارف انا كيدوز من اي. دونك ناخذ لي كوردوني ديال اي، نجي نعوضهم في هاد ليكواسيون هادي باش نلقى سي. عوضت هنايا على فين لقيت سي، باردون هنا قلنا صحنا، خصنا نصحح بلوس هنايا، من بعد تولي هنا بلوس 15 بلس 3 سي كوا سي 18، سي 18 سور 2 تولي عندي 9 هنايا، وبالتالي تولي عندي هنا في هاد الجهه موان 9. داكوغ، دابا هنا شنو تولي عندي موان 9 هنايا. غنحتفظ بهاد ليكواسيون. كاين اللي تيقول لك انا هاد ليكواسيون بحال هنا تلاحظوا هاد 3 3 9 راه لي ميلتيبل ديال 3 نقدروا نقسموا كلشي على 3 وتولي عندي اكس موان ايكغيك موان 3 ايكال 0، حتى هي راه ايكواسيون ديال دلتا واحد. حنا نخلو هاد ليكواسيون بحال هكا من بعد ونديروا هادشي. سوا دلتا 2 لا ميدياتريس ديال اسي بنفس الطريقه غنحدوا ليكواسيون كارتيزيان ديال اسي، غتلقاوها فينالمون غتلقاوها على هاد الشكل 6 ايكغيك موان 12 ايكال 0. لو اكس ما غاديش نلقاوه هنايا. داكوغ، اللي بحال كيفاش ولا نقدر كاع نجاوب لكم عليها، ماشي مشكل. دونك بالنسبه لاسي لي كوردوني ديال اسي هما فينالمون غادي تكون عندنا فيكتور اسي 1 ناقص 1 0، 5 ناقص 1 راه دونك 6. دونك الا كانت اسي غتكون هي الفيكتور نورمال ديال دلتا 2، لان دلتا 2 ميدياتريس ديال اسي، دونك اسي تكون فيكتور نورمال على دلتا 2، بالتالي غادي تكون
0 غادي نضربها في x بلس 6y بلس c égale 0. 0 فوا x سي 0 تولي عندي 6y بلس c égale 0. من بعد باش نلقى c خصني نقلب ناخذ الميديا داك الميليو ديال ac شي بوان نسميها جي مثلا نحدد لي كوردوني ديالها ونمشي نعوض هنايا x ما عنديش هنا دونك ما نعوضهاش و y باش نعوضها باللوردوني ديال هذيك الميليو ديال ac صافي تعوض على فان تلقى الريزولتا هادي 6y موان 12. داكوغ دونك تري سامبل اللي ما لقاش راه يتواصل معايا باغ واتساب راه كاين النيميرو ديالي في لي كومونتير دونك يمكن ليا نعاونكم فوالا. دونك دابا عندنا ها ليكواسيون الاولى ليكواسيون الثانيه هاد ليكواسيون نجي نكتبوها هنايا فوالا هي صح هادو هذا خطا كنا قبيله ردينا ليه البال. دونك باش نحدد دابا هذاك اوميغا غادي تكون هي لانترسيكسيون ديال دلتا واحد و دلتا 2. دلتا واحد ها ليكواسيون ديالو دلتا 2 ها ليكواسيون. دونك باش نحدد لانترسيكسيون نمشي نحل لو سيستيم اللي فيه هاد لي دوز ايكواسيون هاني فين كتبتهم. دونك نقسم هنا كلشي على 3 تولي عندي هنايا 3 هنا تبقى اكس هنا موان ايكغيك مزيان. هادي موان 2 جا لاخر 12 12 سور 6 تولي عندنا 2 يا ابخي نعوض هنا 2 فوالا. دونك عندي هنا شنو غادي ندير ايكغيك نعوضها ب 2 3 هنا تكون عندنا 3 ها هي فين هي يا ابخي هنا تكون عندنا 5 يعني الامور ولات ساهله موان 2 موان 3 راه هي موان 5 نحولها للجهه الاخرى تولي عندي 5 داكوغ وهنا y على 2. دونك البوان اللي تنقلبوا عليه راه هي لي كوردوني ديالها 5 هادي 5 هادي داكوغ 5 2 اي لو غايون. دونك الا عرفت لي كوردوني ديال اوميغا راه صافي راه سي فيني عرفت كلشي. لو غايون ديال السيركل في هاد الحاله شنو غادي يكون هو اوميغا ا لان اوميغا كتبعد بنفس المسافه على لي سومي ديال لو تريونغل داكوغ لانه اوميغا راه هي لو سونتر ديال لو سيركل اللي غادي دوز من لي سومي كاملين. دونك لو غايون غادي يكون اما اوميغا تحسبوا بهذا الشكل غادي يكون هو اوميغا ا وغادي يكون هو اوميغا بي ولا اوميغا سي. دونك وحده فيهم غتحسبها غادي تلقى ميم ريزولت. الا حسبتيهم كاع بثلاثه تلقى ميم ريزولت. حنا فضلنا نحسبوا اوميغا ا عندنا لي كوردوني ديال ا وديال اوميغا لقينا الفيكتور اوميغا 3 3 دونك لا ديستونس اوميغا ا شنو تساوي دونك راسين 18 راه تكون هي لو غايون. دونك انا باش ما نطولش الله يرضي عليكم من بعد شنو غادي ندير عرفت لي كوردوني ديال اوميغا عرفت لو غايون. دونك ليكواسيون تكون كوم سا اكس موان لابسيس اللي هو 5 او كاري انا نكتب هادشي هنايا اكس موان 5 هاد 5 هاد لابسيس ديال لو سونتر ديال السيركل موان 5 او كاري بلس ايكغيك موان هاد 2 تو او كاري ايكال لو غايون او كاري. لو غايون هو راسين 18 دونك راسين 18 او كاري. دونك صافي راه ديال ليكواسيون كارتيزيان ديال هذاك لو سيركل. بغيت تخليها كوم سا خليها ما بغيتيش ديفلوبي هنايا حسب هادي تولي 18 حولها للجهه الاخرى سامبليفي وفي الاخر غادي تلقى الصيغه المنشوره يعني واحد ليكواسيون اللي هي سامبليفي ما فيهاش الاقواس ديال ليكواسيون. اللي وقف غير هنا راه هادي راه تعتبر حتى هي ايكواسيون ديال بلا ما دير كاع ديفلوبمون. مي الا بغيت دير ديفلوبمون غادي يكون احسن ديفلوبي وتجيب كلشي لهاد الجهه حتى 18 اللي تخرج لك هنا حول لهاد الجهه صافي وانت حددتي l'équation ديال لو سيركل. Chers élèves, c'est un très bon exercice. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا et merci infiniment à votre attention. وان شاء الله تنوعدكم ان شاء الله انني ندير d'autres فيديو في الاناليتيك دو برودوي سكالير. دونك غيكونوا ان شاء الله بليزيور فيديو غيكونوا سور لا شين في خلال هذا الاسبوع اللي جاي ان شاء الله ابتداء من دابا الاسبوع الجاي ان شاء الله. يلا السلام عليكم.